الفيديو هذا عاوتاني ديال من؟ الوضع سيء للغاية. ها هو رجع. هل تريد من الأمة أن تعيش بتفسير ابن كثير إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها؟ هل هذا معقول؟ هل هذا كلام؟ لا، ماشي معقول أخويا. لا. أن يعيش الناس وكأن هذا التفسير مطلق نزل من السماء، لم ينزل من السماء إلا القرآن. ها المعقول. تريد أن يبقى الناس على تفسير ابن كثير حتى يرث الله الأرض ومن عليها؟ لا، حتى. هذا يبين عجز العلماء، ولذلك قلت ليس هناك علماء. ما كاينش. العجز التام. ولماذا تريدني أن أعود إلى ابن كثير؟ لماذا تريدون أن أعود إلى تفسير القرن الأول؟ لماذا أعود إلى تفسير القرن؟ علاش أنا نبقى، أنا عندي الحلبة في القرآن وعندي هذه، علاش أنا نبقى، أنا بغيت نفسر القرآن مع الحلبة ومع مع الحبة السوداء ومع هذه، علاش أنا نرجع لابن كثير؟ علاش؟ لماذا؟ وعايش في موريال اخويا ماريو، واش باغيني نعطيك l'adresse؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني نحن ليس لدينا حظ. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني هذا ثم القرن الذي يلي، ثم نحن ليس لدينا حظ، يعني القرون ثلاثة فقط. أما احنا ليس لدينا حظ، أن الله غادي يظلمنا، لما ما غيكونش فينا علماء، ما غيكونش فينا فقهاء، ما غيكونش فينا ناس يفسروا القرآن. والله غريبة الناس كيف يرون الأمور، سبحان الله. يعني نظرة أحادية، يعني لا تبتعد منك بنصف متر. هذا ليس نظرة العلماء، هذه ليست عقلية العلماء هذه. ثم يعني الأشياء هذه يريدون أن يبقى الناس هكذا. إذا من القرن الأول لا تكون طائرة ولا سيارة. هاد الاشياء، الهضرة دابا اللي قالها بحال اللي خرا لدوك الحياة في الحفلة، ياك لاحظتوها؟ دوك اللي فرحانين به الدكتور الفايد وهادي ويحقدون عليه وهو اللي مشرفنا. اول جا قال لهم ما كاين لا ابن كثير لا ابن الطبري لا حتى شي حاجة، ما كاين والو. سيارة ولا قطار ولا satellite ولا حاسوب ولا أي شيء. شنو غريب، والله غريب. وفي الآخر تقول لك يبقى في تخصص، لقد ذكرت العلماء بسوء. أين هم يا سيدي؟ أين هم العلماء؟ لو كان هناك علماء ما ضاعت الأمة الآن. الأمة تضيع الآن، الأمة تستهلك خنزير. شنو هو؟ انا تيبان لي هاد الناس في حماقه صاحبي، والله الا خصهم شي دواء، خاصهم يبقاو يرشوا عليهم الدواء من السماء. الامة تاكل خنزير. غريبة خونا، ياك بان واحد تيبدا يسرف، تيبدا يحترف بحال هكا، تيبدا غنكليكي على داك اللي غيوقع ليا شي مشكل صديقي، انا ما بدا تقدر تبان شي حاجة ماشي ما خصهاش تبان، هذا هو المشكل. Non، ماشي هو الفيديو فيه شي حاجة في l'écran، حيت انا دابا share screen ما نقدر نكليكي وتخرج شي حاجة وفي screen وهذه ما نوقعوا في المشاكل. بلاتي نحيد من ال share بحال هكا وعاد نجرب باش ما نديروش المشاكل. تيبان وسط ال screen، صافي مزيان، صافي مزيان. ما تقدروش تخيلوا او تحسوا بهذا الاحساس اللي تنحس به دابا، واحد الشعور بالسعادة، واحد الشعور بالهدوء، واحد الفرحة تنحس بها في هذه اللحظة. الله ما كرهتكم تحسوا بها احسن نتوما. تنحس بواحد السعادة، واحد السلام داخلي، واحد الهدوء، تحس بواحد السعادة تنحس بها من الاعماق ديالي خارجه، يعني واحد السعادة اللي غريبة عجيبة صاحبي. تنحس براسي انني اسعد واحد في هذا العالم، تنحس براسي انني مريض هذا صاحبي، تيعاود لنا انا سعيد ما سعيد ما والو. اللي سعيد كاع ما تيقول انا سعيد صاحبي، اللي سعيد كاع ما تيقولها. راه داك اللي ما تيكونش سعيد هو اللي تيقول لك انا سعيد، انا سعيد، انا والفرحان، انا والله الا انا ناشط، انا والله الا بخير، انا ما خصني حتى خير. هذاك اللي ناشط راه كاع ما تيقولها. ماشي حسدناه، ولكن تتبقى تقولها بحال هكا، بحال اللي تتولي بحال يعني اسعد واحد في هذا العالم. تنطير بالفرحه، تنطير بالفرحه. بعد ما كنت حزين مكتئب كنت نفكر في الانتحار. قهرتينا اخويا لابانيك، سير انت ومن هذا الفيديو هذا الله يتبعكم البلا يا ربي، تحيد لي السرطان ديالي ويركب فيكم يا ربي يا رحمن يا رحيم. كنا مزيانين، كنا نشوفوا هذه اللحية هذا زوتي يهضر على المواضيع مهمة. ياك مرا علاش باغي تعدد؟ هذا هو الكلام ديال الكثير من النساء او كلهم، يعني كتقول لك مرا. هاد الناس تيكونوا دايرين بحال التحسينه هذه، ما عرفتش واش حتى نتوما، يعني تنشوف التحسينه هذه تيبدا يبان لي داك كسكسو لاصق في اللحية وداك اللبن. ما تكونش ديك المنطقة نقية ياك. انا هذا هو هكا تنتخيلهم دائما، لاصق شوية داك هكا الفم عامر بالمرقه والزيت. ما كاينش الفرق. لكن اليوم غادي نبين لكم الفرق في اليوم غادي نبين لكم الفرق. با. واحد دليل حي او مثال حي. هذه واحد المراة ذكر لها الزوج ديالها التعدد وخدمت معاه بواحد الذكاء، باغا تطيح له الفكرة ديال التعدد من الراس ديالو. جات عنده، جابت له واحد 4 البيضات، صبغتهم وسلقتهم وجابتهم ليه مختلفين الالوان. كيفاش صبغتهم؟ دارت لهم الصباغه زعما وسلقاتهم الوان مختلفة. وعلاش تتصبغوا البيض؟ لما جابتهم له قالت له اجي اليوم بغيتك تفرق ليا بين 4 الاشياء. قال لها ما هما الاشياء؟ وهي تجبد له 4 البيضات مسلوقات مختلفات في الالوان. جبدت له الاولى كلاها، جبدت له الثانية قالت له واش كاين فرق بين هاد الجوج؟ قال لها لا، بحال بحال. جبدت له الثالثة كلاها، قالت له كاين شي فرق؟ قال لها بحال الاولى بحال الثانية بحال الثالثة، ما كاين حتى شي فرق، بيض بيض. داير بحال الحنش 3 البيضات ومازال ما شبع. جبدت له الرابعة كلاها، قالت له واش كاين شي فرق؟ قال لها لا، بربعه بحال بحال، بيضات عاديين. بربعه. قالت له ايوا اذا من اللي هادو ما بيناتهم فرق، اش من فرق بين العيالات بين النساء؟ قالت له علاش باغي تعدد؟ كتبحث على المشاكل؟ قال لها لا، راه كاين واحد الفرق. قالت له في اللون؟ قال لها لا. قالت له فاش؟ قال لها حتى كليتهم بربعه عاد شبعت، وحده ما كافيانيش. قال لها ماشي انا زدت الثانية والثالثة والرابعة لانهم مختلفات، ولكن زدتهم باش غادي نكمل الشبعه ديالي. بارك الله فيكم. راه يعني هذا راه كاين دابا حس براسو راه قال شي حاجة منطقية بزاف، فهمتي؟ قال لك تبارك الله عليكم، عرفتي دار واحد الكفاف بحال هكا وقاد راسو مزيان. فرق كثير ومازال غادي نتكلموا كثير في هذا الباب هذا، لكن ان شاء الله ما نطولش عليكم. والسلام. صافي غير بعض البيضات دابا، ومرة الجاية زيد كوميره وفرماجه ونكملوا ان شاء الله الكاسكروط. اخ امير ابوستا، ميرسي بزاف، فعلا ميرسي بزاف على ال audio اللي درتي ديال الكتاب مذكرات كافر مغربي بالفرنسي. تنصحكم الاخوان تشوفوا او تسمعوا ال audio ديال خونا امير ابوستا، لان داك الشيء مقود بزاف، يعني عنده واحد الموهبة خيالية. ميرسي بزاف العز صديقي العز، وانا ديما تنسمع، يعني تتلوح شي حلقة تنسمعها. ميرسي، يعني داك الشيء مصروع بزاف كاع. رجعوا لمول البيضات. 4 البيضات. والقضية راه ما فيهاش الشبع، القضية راه ما فيهاش الشبع، يعني كون باغي يناقشها منطقيا غايقول لك اودي وراه كل بيضة كي دايرة، كل بيضة كي دايرة، ياك الاخوان، كل بيضة كي دايرة. كاينه البيضة اللي تتكون طايبه بزاف، كاين البيضة اللي تتكون طرية، كاين البيضة اللي تيكون فيها جوج محاح، كاين البيضة اللي تيكون المح ديالها كبير، كاين البيضة اللي تيكون الداخل ديالها مغلوق، كاين اللي تيكون voilà، كاين اللي تيكون الداخل ديالها مفتوح، كاين البيضة اللي تتكون خاسرة، كاين البيضة اللي تتكون كبيرة، كاين البيضة اللي تتكون صغيرة، كاين اللي تتكون رقيقه، كاين اللي تتكون مبطبطه. ايوا الجواب ديال اختنا ما كملش لينا الشيخ، لان المراة اش خاصها تقول لمول البيض من قال لها يلاه شبعت؟ تقول ليه هو صافي جيب لي الصوصيط وجربت انا. هو جرب البيض وهي تجرب الصوصيط، حتى هي كاين الصوصيطه غتجيها هكا، تخصها شي 20 صوصيطه عاد غادي تشبع، ما تنظنش غتشبع ب4 الصوصيطات. وديك الساعة عاوتاني نشوفوا ها الصوصيطه فيها شوية الحرور، ها الصوصيطه مصوبه بالحمل الكلب، ها الصوصيطه مصوبه بالحمل الحمار، هذه تتكون كبيرة، ها الصوصيطه voilà. يعني راه مثال ينطبق على الجميع ماشي غير على البيض. ايه واش تي دابا هذا عاوتاني شكون؟ وهو واضح، لا احد ينكر اليوم ان الانسان انما ينشا من الحيوان المنوي للرجل ومن الحيوان المنوي للمراة. والله الا خلقوا لاسعادنا الناس هادو بالله. وراه يا صاحبي، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. واخ اشتي نقول غير 1% من هذا الشيء هذا ونخب صافي، ندير عملية تجميل ونتخبى ما نبقاش نبان، نقول لهم مت، نشروا الخبر ديالي انني مت، ما بقى. وما عندهمش الوجه يا صاحبي، وما عندهمش الوجه.